بنصنع أطباق، بنصنع مناجين، صحون، بعمل يعني برادات، بعمل كوبايات، شفات مية، بس ما بنحطش فيها مية يعني معنى السؤال، يعني زي شاف المية. هذا تعلمت من الوالدة رحمة الله عليها، فزي ما تقول وصرنا نشتغل فيه بعد ما تعلمناه، صرنا ناخذ نسوق في سوق الأربعة، كانوا يجوا غزازوة ياخذوه على الضفة، فوقفنا بطلع يمكن حوالي 30 سنة ما بطلنا نشتغل لأن بطل التسويق لهم. بالي بلاس، قناة فلسطين الرقمية.